السلام عليكم خوتي الرجاويين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. لقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. كالعادة الدراري، فيديو جديد، موضوع جديد. كيف عرف الجميع وكيف شاف الجميع البارح المباراة اللي دارت بين الكويت وسالت بانتصار فريق الغالي، فريق الرجاء البيضاوي. الحمد لله على التأهل، الحمد لله على ال qualification. شكرا للعابه، صراحة تقاتلوا، داروا اللي عليهم. كانت قراءة جيدة مدرب عاوتاني في الشوط الثاني، جوج ماتشات دابا. الشوط الثاني كيبان المدرب انه عنده اللمسة ديالو، كيقرا الماتش ديالو. الحمد لله، الشكر لله. كنا ثالث فريق يتأهل الدور الموالي. اذا خاصنا نركزو في الماتش الجاي، خاصنا ندوزو حنا الاولين، حيت ال groupe الاخر فيه النصر والزمالك والشباب. المهم النصر تقريبا ال deuxième الاولى، غتبقى المنافسة بين الشباب والزمالك. يعني الدراري خاصنا نركزو في الماتش الجاي، نربحو الماتش الجاي تا هو ونتأهلو حنا الاولين. الدراري راه خاصنا، ما صافي ربحنا، الدراري تقاتلوا وهادي، فهمتيني، خاصنا نحبسو التطبال، فهمتيني، راه تقاتلوا وهادوك راه تا هما غاديين يتخلصوا، فهمتيني. شكرا لهم حيت قاتلوا على drapeau البلاد، شكرا لهم حيت قاتلوا على ال tenue. ولكن راه كرجاوي وكان كتلعب في داك الفريق راه obligé عليك دير هادشي واش فرح الشعب الرجاوي. هادي من جهة. ثاني حاجة الدراري خاصنا نشوفوها بعيده، فهمتيني، حيت دور المجموعات راه ماشي شي حاجة. ربحنا، فرحنا، صافي سالينا، نتفكروا في الماتش الجاي ونفكروا في الادوار اللي جاية، فهمتيني، حيت خاصنا نلعبوا الابعد مدى، وحنا جايين كحامل لقب للنسخه الاخيرة، فهمتيني، جايين للحفاظ على اللقب، فهمتيني. اذا الدراري خاصنا نمشيو بعيد في هذه البطولة هذه، وكلشي شاف وكلشي عرف بان الرجاء راه خاصها avant-centre، خاصها هجوم. الزرعوني بوزو كيقدموا هاد الجوج ماتشات، الصراحة ماتشات كبار. زريده تا هويا بولكسوش، فهمتيني، الدراري كاملين تقريبا راه كيديروا اللي عليهم بهاد l'effectif اللي عندنا، بهاد اللعابه اللي عندنا، بهاد الفريقه اللي عندنا. الحمد لله قدرنا نجيبو 6 points وقدرنا نتاهلوا الربع، فهمتيني. اذا راه ماشي ساهله، وعندك اربعة اللعابه مريحين اللي واخدهم وباقي ما لعبوش. لذلك مطالبون المكتب مسير جميع مكون الرجاء البيضاوي، راه ديما كنقولها، راه خاص تلقى حل ليتيج في اقرب وقت، فهمتيني. محتاجين اللعابه ديالنا، محتاجين ليهم كاملين كاملين، فهمتيني. دارت الهضرة على بوزوق وهادي، فهمتيني، مبغيتش نهضر في هذا الموضوع حيت بوزوق ما خاصوش يمشي من الرجاء وسالينا، نقطة رجع السطر. خاصنا avant-centre، خاصنا اللي ضرب الشبكه، خاص اللي يكون ال finish، فهمتيني. حسين رحيمي البارح ضرب بيت، فهمتيني، شيئا ما حرو، فهمتيني. حنا راه باغيين ليها الخير، حنا باغينو يطور راسو ويزيد لقدام ويبان، فهمتيني، يكون تا هو لاعب كبير، فهمتيني، ما يبقاش مخبي مضعوف. كيبان لك هو كيتبلاصي ولكن راه ما كايناش ال finish، كيوصل حدا poteau راه بحال ما عرفت شنو هو، بحال ما عرفت شنو هو، شاف شي جبل حداه. الحمد لله بعد البارح mais ماركا تحرر شوية، ونتمنى هو يزيد يخدم على راسو، هذا ما كان. لكن لا، النقص راه باين فين كاين، خاصنا لعابه في داك المركز، خاصنا جناح وخاصنا avant-centre. مش هادي ما شوفوا هادي لا غبار في هادي، كاع الجراد ولاو عارفينها. لذلك نتمناو خير من هنا لقدام، ونتمناو ان شاء الله تكون انتفاضة رجاويه في هاد ال coupe d'Arabe، فهمتيني، نشرفوا البلاد، نشرفوا الراية ديال البلاد ديالنا، ونتقاتلوا على drapeau ديال الكيان ديالنا، على الاقل لا نكونوا finalistes، علاش لا، فهمتيني. البطولة الا وصلنا لل finale ودوك الماديات ديالها غنكونوا محتاجين لهم بزاف بزاف، فهمتيني. الصراحة هاد البطولة دي حلاوتها من كانت aller-retour، فهمتيني، كانت بطوله حنينه. اما دابا داروها حكموها في السعودية، فهمتيني، كيبان لك راه داكشي بحال باغيين نقادوها للسواعده في الاخر ولا ما عرفت شنو هو. ولكن حنا معروف علينا دائما كنتقاتلوا وسط الشيء، كنخرجوا كنكونوا وسط الميحان كنخرجوا منا. ان شاء الله الرجاء غتمشي بعيد. شاء الله غتكون انتفاضة رجاويه، غيكونوا بزاف ديال الحوايج زوينين من هنا لقدام. والحمد لله خاص الفريقه تكون كاملة واجده، محتاجين كاع اللعابه ديالنا، فهمتيني، باش العام الجاي ندخلوا البطوله، ندخلوا لها بواحد speed اللي، فهمتيني، اللي طالع، حيت العام الجاي خاصك دير البطولة من الاولويات ديالك وخاصك ديرها باي طريقه كانت. نتمناو خير، ديما راجا ولا على الدرجه. عندنا ما صعيب مع الوحده، ماتش راه ماشي ساهل الدراري، خاصنا تا هو نربحوه ولا على الاقل يخرج الماتش égalité، فهمتيني، باش ندوزو حنا الاولين. و enfin تعيش الرجا وعيش اللي بغاو، نتلاقاو في فيديو جديد.